غنحضر معكم كيك بالكراميل. غادي نحتاجو نص كاس ديال السكر، نص كاس ديال الحليب. كنديروا السكر حتى كيذوب، كنضيفوا ليه نص كاس ديال الحليب، كنخلطوا مزيان حتى كيتجانسوا، كنطفيو البوطه، كنضيفوا معلقه ديال الزبدة وكنخلطوا مزيان، كيولي على هذا الشكل هذا. كيبرد شويه، كنضيفوا ليه اللوز اللي تيكون مقلي ومهرمش. صافي، تنخلطوه مع بعضو، كنخليوه جانبا. كندوزو نخلطوا الكيك اللي غنخليكم المقادير ديالها في صندوق الوصف اسفل الفيديو. كنديروا moule، ندهنوه مزيان بالزبده ونرشوه بالدقيق، اولا تنديروا ليه ورق الطبخ من الاحسن. صافي، وكنديروا الخليط ديالنا النصف ديالو، وكنديروا هذاك بمعلقه، كنهزوا من داك الخليط ديال الكراميل، كنفرقوها، كنوزعوه لهذيك الكيك. صافي، وكنغطيوها بالخليط ديال الكيك اللي باقي عندنا. من بعد كنديروا عاود داك الكراميل اللي باقي عندنا، كنديروه من الفوق، كندير pépites au chocolat، وكندخلوها للفران العافية مهيله، كنشعلوا ليها من التحت تقريبا 45 دقيقه، وكتخرج الكيك ديالنا كتجي على هذا الشكل. نتمنى ان شاء الله تعجبكم.